6000. مجوهرات حبه اليوم عم تعطينا من أنظف الأحجار الكريمة والألماس. 6000 دينار. شو نظيف؟ 6000 دينار. يلا نضيف مع بعض. 6000 دينار، 6000 دينار. مين بيضيف؟ يلا مع بعض. برجع بذكر انه هذا المزاد وكل شيء من هذا الحفل الريع بالكامل لدعم ذوي الإعاقة، الأشخاص اللي هم مش قادرين يلتحقوا بالمجتمع. اليوم نحن عم نتكاتف مع بعض لندعمهم أكثر وأكثر. 6000 دينار دكتورة، 6000 دينار. شو معاليك؟ شو نحكي لهم؟ 6000 دينار من مجوهرات كوكو. شو؟